الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 19 من أغسطس. نشهد في هذا التحديث تحركات ميدانية على عدة جبهات، لكن اللافت هذه المرة هو توزعها بين دنيبرو وخاركيف ودروشكيفكا وزابوروجي، مع تقدم روسي على أكثر من محور مقابل تقدم أوكراني وحيد في زابوروجي. سنبدأ من جبهة دنيبرو، حيث القوات الروسية كانت قد سجلت تقدما جديدا، وأهمية هذا المحور لا ترتبط بنقطة واحدة على الخريطة فقط، بل بمواصلة الضغط على هذا القطاع ومحاولة توسيع مناطق التماس بمواقع جديدة. وثم ننتقل لاحقا إلى خاركيف، حيث تظهر تحركات روسية على محورين مختلفين، أحدهما في كوبيانسك والآخر باتجاه مدينة خاركيف. إضافة إلى ذلك سنتحدث أيضا عن تطورات في جبهة دونيتسك، حيث التحركات الروسية مستمرة على جبهة دروشكيفكا، وطبعا سنتحدث حول هذه العمليات ككل، إضافة إلى التقدم الأوكراني باتجاهات مواقع للقوات الروسية في القطاع الشرقي من مقاطعة زابوروجي. وهذه العمليات الأوكرانية تأتي بعد سلسلة من أيام تقدمت فيها الوحدات الروسية في مختلف الاتجاهات في زابوروجي. إضافة إلى ذلك سنتحدث عن عملية التبادل التي جرت بين روسيا وأوكرانيا، وأيضا حول الضربات الروسية والأوكرانية سواء في البر أم في البحر. تابعوا التفاصيل حتى النهاية. لدينا اليوم 3 صور متزامنة للحرب: تغيرات ميدانية موزعة على عدة محاور، تبادل للأسرى بين الطرفين، واستمرار لحرب الضربات بعيدة المدى للروس والأوكران. سنبدأ من جبهة دنيبرو ثم ننتقل. حاولوا أن لا تفوتوا أي معلومة، ومشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته، ودعم القناة بشكل سواء مشاركة، إبداء رأيكم، إحدى أهم الأمور. وطبعا شكرا لكم دوما على وقتكم الثمين. لنبدأ من جبهة دنيبرو. فرض الجيش الروسي سيطرته على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذه المساحة. نتحدث عن تقدم للوحدات الروسية بلغ نحو أقل من 3 كيلومترات، بامتداد أكثر من 3 كيلومترات، تقريبا نحو 3 كيلومترات وربع على طول المنطقة. هنا تجاوزت القوات الروسية التحصينات الأوكرانية، وهذه كانت إحدى أهمية نقاط التقدم في هذا الاتجاه، أن الوحدات الروسية استطاعت السيطرة على الطرف الآخر من التحصينات. طبعا كان يوجد بعض الثغرات في المنطقة هنا استخدمها الروس ليتجاوزوا التحصينات. الأمر الثاني، يمكنهم الآن حاليا بناء بعض الأمور بشكل هندسي، ربما فتح معابر، فتح ثغرات إضافية لنقل مزيد من القوات. لكن كثيرون يسألون إلى أين وما الأهمية؟ الوحدات الروسية تواصل عملية تقدم باتجاه ميزوبا. شرحت عن أهميتها بشكل كبير في مقاطعة دنيبرو كخط دفاعي، كبلدة مركز دفاعي كبير في هذا الاتجاه. الروس اليوم لديهم تحركان: الأول باتجاه تشويفي في هذه المنطقة التي تؤدي إلى الجنوب الشرقي من ميزوفا، والثاني باتجاه كورونا ميزوفا، حيث يمكن استخدامها كنقطة لإمداد القوات الروسية لاحقا في أي عمليات باتجاه ميزوفا هنا. والآن يبقى السؤال: هل ستستطيع القوات الروسية تنفيذ هذه العمليات باتجاه ميزوفا؟ هل ستكون سهلة على الوحدات الروسية اختراق هذه التحصينات التي تشاهدونها أمامكم؟ هذا السؤال مفتوح، والوقت وحده من سيجيب عليها. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاهات أخرى، ففي المنطقة الموجودة هنا في اتجاهات دروشكيفكا، الوحدات الروسية واصلت عملية التقدم بين نوفوميكايليفكا وتوريتسكي. التحرك الروسي كان قد أدى إلى عملية السيطرة على هذه المنطقة من هنا إلى هنا بامتداد 1.60 كيلومتر، وفي هذا الاتجاه بعمق 450 مترا. القوات الروسية اليوم هدفها التحرك باتجاه نوفوهيروريفكا. العمليات ضغط مستمرة تأتي من اتجاهات نوفوميكايليفكا على طول هذا الطريق الرئيسي، وعلى طول هذا الطريق الرئيسي الموجود هنا، فيما القوات الروسية تحاول العمل في هذا الاتجاه على طول منطقة النهر، حيث يوجد نهر في هذه المنطقة. تحاول القوات الروسية التحرك عليه بشكل كامل،
ومواصلة عملياتها. هناك أمر هام، كثيرون سألوا في التعليقات حول موضوع سيطرة الجيش الروسي على أندرييفكا في هذا الاتجاه. طبعا لا صحة لسيطرة الجيش الروسي على هذه المنطقة حتى اللحظة من الميدان، ليس هناك ما يشير إلى ذلك. هناك كما تلاحظون الكثير من المواقع والمجموعات والبلدات المنتشرة في هذه المنطقة، وطبعا الكثير من الأماكن الدفاعية التي يجب على الجيش الروسي تجاوزها ليصل إلى هذه المنطقة. إضافة إلى ذلك تركيز الوحدات الروسية منصب باتجاه الحصول على موقع هام جدا وهو نوفوهيوريفكا، ومن خلفها المنطقة هنا، حيث في حال استطاع الجيش الروسي التقدم أكثر في هذا الاتجاه ستكون الوحدات الروسية فرصة للضغط باتجاه دوشكيفكا من عدة اتجاهات، وهو ما تحاول القوات الروسية فعله عبر الضغط من الجهة الجنوبية الموجودة هنا من هاتين البلدتين، ومن الجهة الغربية الموجودة هنا عبر الوصول لهذه الاتجاهات، وأيضا من جبهة شازيفيار عبر التقدم للضغط في هذه الاتجاهات. إن كنتم تذكرون حين حدثتكم عن أهمية التقدم على طول هذا الخط نحو كراماتوسك، قلت لكم يمكنهم الوصول إلى دروشكيفكا. لذلك حاولوا دوما عدم تفويت أي معلومة حين أتحدث عن أي شرح، وحاولوا أن لا تشوشوا على أنفسكم بمراقبة ومتابعة أمور أخرى. حاولوا البقاء معي ومتابعة معي. أما فيما يتعلق بالعمليات في المنطقة هنا في اتجاه سلافيانسك، الوحدات الروسية تنفذ عمليات مكثفة باتجاه أوريخوباتكا ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أما فيما يتعلق باتجاهات خاركيف، فكان الجيش الروسي باتجاه مدينة خاركيف قد واصل التقدم في محور كوزاتشلوبان، مسيطرا على هذه المساحة ومتقدما وداخلا إلى بلدة أوبتيفكا. التقدم الروسي كان على كامل هذا النطاق باللون الزهري كما تشاهدون. نتحدث هنا عن عمليات روسية بعمق 1.32 كيلومتر بامتداد الكيلومترين، مع سيطرة داخل البلدة للوحدات الروسية على هذه المنازل الموجودة هنا. القوات الروسية بالتقدم في أوبتيفكا تبعد عن مدينة خاركيف نحو 24 كيلومتر، أقل من 24 كيلومترا. التحرك الروسي هنا كما تشاهدون هناك تحرك على الطريقين باتجاه خاركيف، الأول هذا الطريق والثاني هي الطريق الموجودة في هذا المكان. الجيش الروسي يعمل في هذه المنطقة هنا ككل، فيما محور العمليات الذي كان قد خاضها الروس منذ فترة طويلة من هذا الاتجاه الثالث، يمكن قول أنه يعني متوقف العمليات هنا، ولكن التركيز الآن هو على الطريقين الموجودين في محور كوزاتشا لوبان. أما على صعيد العمليات في محور كوبيانسك أيضا ضمن مقاطعة خاركيف، ففي شمال المدينة باتجاه بلدة راتكيفكا الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المنطقة هنا باللون الزهري. هنا كان يوجد أحد المواقع الأوكرانية تمكن الجيش الروسي من السيطرة عليه. عمق التقدم الموجود في هذا الاتجاه على كامل هذه المساحة باللون الزهري كان قد بلغ 320 مترا بامتداد نحو كيلومتر ونصف على طول المنطقة. أحرزت القوات الروسية هذا التقدم، وتستمر العمليات سواء في مدينة كوبيانسك نفسها في شمالها وفي الجبهة الشرقية، بالتزامن مع عمليات مستمرة في جبهة ليمن. أما فيما يتعلق بالعمليات الأوكرانية، فالقوات الأوكرانية تمكنت من التقدم من ريفني باتجاه فيرخنيا تيرسا حتى استطاعت السيطرة على هذه المساحة باللون الأزرق كما تشاهدون. نتحدث عن منطقة بعمق 1.17 كيلومتر بعرض الكيلومتر. هذه المنطقة التي تشاهدونها اليوم باللون الرمادي كانت تحت السيطرة الروسية، أيضا خسرتها القوات الروسية. أمر آخر، القوات الأوكرانية اخترقت باتجاه فيرخنيا تيرسا على طول هذه المنازل الموجودة هنا، يستخدمون يعني عمل قواتهم الموجودة في دولينكا لشن هذه الهجمات. أيضا هناك أمر آخر، القوات الأوكرانية تشن هجمات مضادة في هذه الاتجاهات، وأيضا باتجاه ريزيفيانكا هناك عمليات مكثفة للأوكران، خاصة بعد أن كانوا قد حاولوا استعادة المبادرة في هذا الاتجاه. لذلك نراقب إلى أين ستصل الأمور. أما المعارك في مدينتي أوريخيف ودوبروبيليا
تبقى على حالها دون أي تغييرات في خريطة السيطرة، ولكن الاشتباكات يمكن قول متواصلة. فيما يتعلق بالضربات، كان الروس قد استهدفوا عددا من المواقع صباحا باتجاه ميناء تشورنومورسك في المنطقة هنا. استهدفوا إحدى سفينتين في المنطقة الموجودة هنا في غربي البحر الأسود، إضافة إلى ضربات طالت محطة الطاقة في كريفوليروغ، إضافة إلى ضربات أوكرانية في العمق الروسي. نتحدث عن ضربات أوكرانية في اتجاهات مختلفة على بعد 770 كيلومتر من إحدى المصانع الموجودة هنا، وضربة أخرى على إحدى المصافي في هذه المنطقة طبعا جرى استهدافها في وقت سابق. إضافة إلى ذلك كما تحدثت، كان هناك عملية تبادل لأسرى بين الروس والأوكران، 103 مقابل 103 من الطرفين. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود لأدعوكم مجددا لدعم القناة بشكل مكثف. الدعم المادي هام للغاية لاستمرار القناة. ربما كثيرون لا يعلمون أن هذا العمل يتطلب عملا ليلا نهارا فريقا كاملا، ولكن بكل أسف نظرا قدرة القناة وإمكانياتها أقوم بكل ذلك لوحدي. نحن نتحدث هنا عن أعمال مضاعفة، يمكن قول ليلا نهارا دون أي راحة كما تعلمون. لذلك حاولوا أن تكونوا جزءا دوما من نجاح هذه القناة بأي طريقة كانت. وشكرا على كامل وقتكم الثمين دوما، وعلى ثقتكم ومحبتكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.